واش الدراري زوين، دري بوكسيت، دريت البوكسيت، دريت زوينات، دريت زوين، دري بوكسيت، دريت البوكسيت، دريت زوينات. بين vlog عاوتاني الدراري، وهاد المرة من مدينة الحسيمة، مدينة الزوينة. شوية سلام على منظر الدراري، راه ما يمكنش تبارك الله. يا سلام على view الدراري كي داير. شوف لي الدراري بنادم، شي يا سلام، شي الدراري، شي الدراري زوينين، الدراري بوكسين. ال vlog ديالنا غنعيشو الاجواء ونعيشك واحد ثلاثة trajets، ثلاثة المدن اللي غنمشيو ليهم. كل مرة كل بلاصة مشينا لها غنديرو vlog ويا vlog الدراري، غنبدلو ديال بصح ان شاء الله باذن الله. هانتوما الدراري كما كتشوفوا، شي الديور، شي على جو كبير، شي على view كبير الدراري. يا سلام، ما يمكنش هاد المنظر الدراري، شي الحلال واو الدراري. المدينة اللي زوينة بزاف والله ما يمكنش، مدينة اللي واعرة وفيها شي حوايج. يا سلام على بيش. اخوتي الاجواء في هذه المدينة الله على زروقيه، عرفتي كتدخل ليها صاحبي كتحس براسك بحال في اوروبا. شو على جو، شو ال view كي داير، شو المنظر كي داير، شو الدنيا شحال زوينة في هذه المدينة. كتدخل كتحس بالراحة، كتحس بالحياة. اقسم بالله الدراري لا ما يمكنش، من احسن المدن اللي كاينين في المغرب مدينة الحسيمه. شوفوا لي الزروقيه وشوفوا لي الموقع فين جات، عرفتي راه شي حاجة اللي بزاف. ودايره بثلاثة البحور الدراري، اقسم بالله الا دايرة ثلاثة البحور، ثلاثة الواجهات عندها. والبحوره ديالها بحر ينسيك بحر. هاد البحر اللي كتشوفو قدامي سميتو كالابونيتا، هذا هو اللي جا وسط المدينة. وكاين بحر اخر حتى هو سميتو كيمادو، وهادي الدنيا هنا الوسط. شوف لي الطاكسي ديالها، شوف لي الطبيعة ديالها، شوف لي الاجواء ديالها، شوف لي ديك الشمس وديك الغروب شحال زوين. مدينة اللي بزاف الدراري، ولا جيتو ليها والله ما غادي تندموا اقسم بالله. شوفوا لي الموقع ديالها، شو الديور فين جاو، شوفوا لي يا سلام والله الدراري شي حاجة اللي ما يمكنش. مدينة اللي تستاهل تزورها وتجي ليها كل عام، والله ما تملوا من هاد الدراري اقسم بالله، وتجيو ليها والله ما تطلع لكم في راسكم. الدراري زوين، الدراري بوكسين كما كتشوفوا حنا في البلاصة ديالنا والمدينة ديالنا الدراري حنا في دابا. المهم الدراري حنا كنتواجدوا في مدينة الحسيمه كما كتشوفوا فيها الاجواء الدراري. يا سلام على المدينة، واو شوف هاد الاجواء وهاد البحوره وهاد الزروقيه يا صاحبي والله ما يمكنش. يا سلام الدراري والله المدينة ما يمكنش الدراري والله. من vlog ديالنا عاوتاني الدراري. الدراري شوف لي على مناظر كي دايرة، يا سلام ما يمكنش ما يمكنش. من هنا كتهبطوا الدراري la plage، شوفوا الدراري يا سلام ما يمكنش ما يمكنش والله. لي الدراري هاد البحر الواعر، البحر اللي ما يمكنش كالابونيتا. شوف لي الموقع فين جا، تصور معايا الدراري البحور اللي في الحسيمه جاو في عقبه لتحت بين الجبال، عرفتي واحد المنظر راه ما يمكنش. شو الشوارع كي نقيين تبارك الله، شو الدنيا كيفاش دايرة، وشوف البحر والجبال، شوف لي يا سلام. مدينة ما يمكنش الدراري، لا جيتي لا ما غتندموش، الرجولة مدينة اللي تستاهل، شوارع نقيين، ناسها زوينين، كتخيل راسك بحال كدور في اوروبا اقسم بالله. شوف لي الشوارع كيفاش دايرين، شوف الدنيا كيفاش نقية، الديور كاملين ملونين بالزراق والبياض، عندهم واحد الحس ديال الصيف، ديال البحر، ديال اجواء واعرة بزاف الدراري اقسم بالله. الا زرتي الحسيمه ما غاديش.